لاجل سجين. انا هنا واقف لاجل سجين. مش مستني يا باشا انا ياسين. مش مستني يا باشا انا ياسين. انا هنا واقف لاجل سجين. انا هنا واقف لاجل شهيد. مش مستني يا باشا انا ياسين. مكملين ومش خايفين ان شاء الله. ان شاء الله صمنا السنه اللي فاتت في ميدان رابعة العدويه، والسنه دي هنصوم في كل ميادين مصر حتى اسقاط الانقلاب العسكري واسقاط السيسي القاتل السفاح. وانا فلاح من فلاحين مصر وموجه صوتي لكل الامه ولكل شعوب العالم يبصوا على احرار مصر مكملين ومش خايفين حتى اسقاط الانقلاب العسكري ان شاء الله. ان شاء الله ويسقط حكم العسكر. يسقط مواطن علي ابو زيد، مركز الحامول، كفر الشيخ.